صبحكم الله بالخير أعزائي المشاهدين. مقناصنا اليوم الثاني في بادية السماوة. من الليل وياي عليه حدود بس قليل. تمام، اذا الربع قريبين ننطرهم، واذا هم بعيدين نقطع العبركات لين يقطع الدود. على حدود يعني الليل وحول. حدودات بسيطة ابو هزال، يعني مو ذاك الدود. دود ويا الصبح. بالك قريبة حيل. قريبة عزل نوقف خل يجتمعون الربع. تبون وسطيات ولا تشوفونا؟ صحيح وسطيات. 12:28. هاي ترى عندنا. لا خلها جرتها، لا لقيتها خلها وروح، انا اشلب وياها وانت قطع من بعيد. تقول ابو فهد، الجرة هيك رايحة وجهتها، جرة جديدة. حياكم يا الربع. فيصل تياما نطح الهواء تياما. ابو غازي طارت الحفارة. والله دايشة ترى الارنبة، بقول لكم هالصبح تراها مصلحة. الربع هنا مستعدين، والشيخ غازي الهذال هو اللي راح يهد. ذيك طارت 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 طارت، هد ما شاء الله. طلب الطير، طلب. طير طالب وتعليها ما شاء الله. حول ما شاء الله. ريش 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 ريش. علق طار. ريش. مسح مسح. يلا تعينه، يلا تعينه. سهل الصيد، سهل الصيد يا ابو فيصل، سهل الصيد. ركب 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 ركب. سهل الصيد، سهل الصيد. بركة شيخ بركة. سلاح الصيد شيخنا. اخوان هذا قصر شقرة، هذا قصر ناصر الأشقر مؤسس الناصرية محافظة ذي قار. هذا هو القصر، يعني ظل من عنده بس الأساسات تقريبا والتخطيط مالته. وهاي خبرة شقرة، هاي الخبرة المكان اللي يتجمع به الماء، شوفوها هاي من تمطر الدنيا تصير بحيرة، أرضها حجر، يعني هو القصر يطل على البحيرة. وصلنا مكان مغدانا الحمد لله هنا بالطعوس بأم عريش. ها؟ اقول مو بليل كل شوي مغنسي. والله انا اخليك فرحانة. شايفين بعد عمل من الشايف. شوفوا هذا اثر الحباره، هاي رجليها رايحة لهناك وبعدين راجعه. وهاي ها سهلة. وجهت ان شاء الله. وقعت. ما قاعد قدامنا، روح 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 هني. وقعت. يمين. طارت يمينك. يلا، ايه انطحها، خل تنطح الشيء. هد، ما شاء الله. شنو كسر؟ لا، ماكو شيء. حطت، طيرها. عافية عافية عافية. ها حقل، ما شاء الله ما شاء الله. والله لو مو زومين، لا تزومين. يلا يلا، اصعد اصعد اصعد، ارتفع ارتفع ارتفع، ما شاء الله، ارتفع. يلا تعينه، يلا جيبها جيبها، عاش ايدك. عادي عادي. عادي عادي عادي. عادي، ما شاء الله، استاهل الصيد. تستاهل الصيد، مبروك. مبروك، تستاهل الصيد. يا ابو غزال، سيفيني. فارس وين يبي؟ هسه يجي. ما شاء الله تبارك الرحمن. راحوا. قدام فريش، وصلهم ديليفري الظاهر. هلا أبو حمود. كلني يحط برهان يا اهل الطيور الصايدات الشطيره، اللي تغنى طول صيفه بالالحان، في كل مجلس مادح فيه طيره. حان الوعد يا سامعين، صوتنا حان اليوم، لا تاخر معانا ذخيره، اليوم لا تذخر معانا ذخيره. هذا كلام اللي شهد شهد عيان، يوم الحباري في لذار مستديره، مطرب ومطرب له مع حملة الشان، إذا نوت ربد الجناح المغيرة، هذا هو لزم في الجهاز. هذا منظر الطعوس من بعيد، شوف هيك منظرهن. هاي واحنا بالبار يمتل ام عريش، خوذة عراقية من 91. شوفوا يا اخوان، هاي من 91. هو يمها حفر، خلنا نقلبها ونشوف. شوف شلون متأذية. سلطان كنه يقول الجول ما راح ديره، إلين عدل ثم ساوى، ولا كان إلا ثواني لين لاحق بمطيره. كان فيه من لون السما حلو الألوان، تخشى عليه من العيون البصيرة، تخشى عليه من العيون البصيرة. وصلنا مكان مخيمنا هسه بعد ما دعينا الطيور هنا. يا جماعه ضلوا. هسه نجهز ذبيحتنا ونسوي عشانه، وإن شاء الله الأمور طيبة. اليوم الطبخ على فهد الشاهر. هلا والله. ايش راح تسوي لنا فهد؟ اسوي لكم كبسه. نعومك والله. البيل قرب قرب صور. ما شاء الله. ايدك. نظل وياك اول باول ان شاء الله. على الاقمار الصناعيه ترى. عرفت ايش؟ عرفت ايش؟ وصل ما شاء الله، هاي صارت تحضر له. مال العافيه. العافية. والله بنطلع. يعافيك. وراس. ذيب والله عمر، انت ذيب والله. ما عليك زود، ما عليك زود، بس هاي رايحة وين لحالك؟ انت كلك قصة، ما يفيدك التصوير. ها؟